سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة ويلقاكم الفيديو باتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. بالنسبة لفيديو تاع اليوم راه فيه مشتريات، فيه تحضيرات كاع اللي وجدتهم للرمضان، وفيه تاني كش جابت لي ميمتي كي جات عندي، وهذيك الطاولة اللي كنت حضرتها لها كنت درت لها غير قهوة parce que جاتني مع العشية. والمشكل انا كنت صورت الفيديو بصح ما لقيتهاش، لقيت غير تصاوير، قلت معليش نشارك خواتاتي التصاوير. بالنسبة شا جابت لي امي، حنا هي جداتي وانا نقول لها امي، حنا كاع في الدار نقولوا لها امي. donc هذه جداتي وعايشة على برا كيما نقولوا، عايشه في ferme. donc كيما شفتوا راها جابت لي الرب اللي هو ال confiture تاع التمر، جابت لي 3 قرع، وجابت لي تاني الزبدة تاع البقرة، وجابت لي تاني الدهان تاع العرب. الزبدة من يطيبوها بالعرعار واليازير وكاع، ويقلعوا منها كاع هذيك الرغوه تاع الزبدة تولي دهان، يعاودوا بها الطعام، يديروا بها سفه، يطيبوا بها بزاف مأكولات تقليدية. جابت لي تاني ديك القرعة تاع زيت زيتون من المحصره نتاعها، وجابت لي تاني هذاك العسل الحر تاني كانت قطعاته من الصناديق نتاعها، وجابت لي تاني كتشيشه، جابت لي جبن. هذا الجبن يصنعوه تاني بالحليب، شوفوا فيه واحد الذوق روعه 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 شباب بزاف. يصنعوه بالحليب ومش عارفه وقيلا يديروا له، مش عارفه المكونات زعما كيفاش تخدمه هي. وجابت لي تاني النعناع اليابس. هذه هما الصوالح اللي جابتهم لي جداتي، نقولها ربي يخليك ليا ويطول لك في عمرك ان شاء الله يا ربي، ويعطيك صحيحتك. هذا ما كان. بالنسبة للتحضيرات انا شا وجدت للرمضان، انا من النوعية اللي ما نوجدش بزاف صوالح، وتاني كنوجد الاخر ايام على بيها ما شاركتش معكم التحضيرات وكاع. donc كي تبقى هكا سيمانه تاليه نبدا نوجد. كيما شفتوا راني وجدت تاني، وجدت les barquettes، وجدت les tartelettes، درتهم في boîte. ما درتش حاجة كبيرة زعما هكا، كل درت هكا واحد 30 حبه. درت تاني كشبح الصفراء باللوز، شوفوا فيهم واحد الذوق شباب بزاف حتى نشارك خواتاتي الوصفة. وجدت تانيك البسطيله، درت الشكل البريستيج اللي راه دروك تانيك، هي كيما كتشوفوا نقسمها في boîte ونخلي على حسب العائلة تاعي اللي نديرها. نهار الاول تاع رمضان حنا البسطيله ما ياكلوهاليش بزاف، يستهلكوا بزاف les barquettes ولا les vol-au-vent ولا البوراك الكتريه. سما البسطيله يا نديرها كيما نقولوا نهار الاول، يا في وسط رمضان، ولا تكون عندي كاش ضيفه ولا نديرها. على بها شتو ما درتش بزاف، راني دايرة واحد 10 حبات. هذا مكان. la pâte feuilletée تانيك حتى نشارك مع خواتاتي كاع هاد الوصفات، نشارك مع خواتاتي ولي بابا تانيك نديرهم تانيك في البرقوق. ما درتش بزاف تانيك، درت غير 10 حبات. حتى حنا البرقوق ما ناكلوش بزاف زعما تانيك، انا نبغيهم، كيما نقولوا حمرين، نبغي نطيبهم غاية. ووجدت تانيك شوية la sauce tomate تانيك درتها في les gobelets، ومن بعد قلعتها ودرتها كيما هكا في les boîtes وندخلها المجمد، كي نسحق نجبد حبه. تانيك الفلفله كنت شويتها على النار برا على النار، وفيها واحد الذوق تاع ال fumé ما تامنوش عقلكم. كنت صنعت تانيك هذه العقدة تاع الحريره، انا نبغيها كنخدمها كيما les cubes هكا، وتانيك شمخت شوية تاع حمص. هذا بالنسبة للتحضيرات تاعي، ما نديرش حاجة كاع كبيرة. وهنا جيت نشارك معكم تكميله تاع المصروف نتاعي اللي كنت شريت للرمضان، وكنت déjà شاركت معكم الجزء الاول، وهذا الجزء الثاني. كنت جبت ال cornichon نبغيه بزاف في السلايط، جبت هذه الصوجه تانيك تعجبني بزاف les sauces. تانيك بالنسبة للاسعار، دوك نكتب لكم لتحت. جبت تانيك المكسرات، جبت 50 mille كاوكاو هذا الابيض نسحقه بزاف في التحليات، ونسحقه تانيك في الصامصه. وجبت تانيك اللوز تانيك، وجبت المشماش. هادو كاع جبت منهم 50 mille 50 mille. كيما انا الطاجين الحلو تانيك ناكلوه نهار الاول، ولا كي يكون عندي ضيف، هذا ما كان زعما ما ياكلوهش بزاف في الدار عندي، même العائلة تاعي انا صغيرة، سما هذيك 50 mille تكفيني. تانيك جبت هذا الزبيب الكبير تاع الطواجي، وجبت تانيك 50 mille واحدة اخرى تاع زبيب تاع سفه. وجبت تانيك شاوله هذا القرقاع تاني كنسحقوه للتزيين، و même نديره لبنتي في الصابيره تاعها، على بها جبت كمية كبيرة. شوفوا غير 50 mille وعطاني زعما كمية لاباس بها. جبت تاني la chapelure، راني انايا déjà خادمتها، وهذه جبت غير قابصه، قلت en cas où تكمل لي ولا ننساها ولا، donc جبت قابصه نخليها غير احتياط كي من هكا. جبت الزيتون، جبت 50 mille زيتون. انا الزيتون تانيك ما ياكلوهليش بزاف، سما غير نقطعه نديره هكا في كاش حشوات ولا نخدم به كاش مقبله. هذا ما كان. مكان. جبت تانيك 50 mille لوز تانيك هذاك الابيض. جبت برقوق، déjà كنت جبت sachet قبل وشفتوها في المصروف الاول، وزدت sachet تانيك كبيرة. هذيك sachet نسحقها تانيك في حاجات واحد اخرين ماشي للطاجين الحلو. جبت 50 mille تانيك بودره الشونتيي، وتانيك جبت ال thon، جبت الزيت، وجبت وحده تاع الطوماط. انا ما نخدمش بزاف، والنوعيه دائما انا ندير يا ايزابيل يا ريكامار، يعجبني الذوق تاع ال thon. وتانيك كيما نقولوا الحبة ما تجيش مفتته تاع ال thon، وفيه تانيك بنه شابه. جبت ال maïs، جبت هذه boîte كبيرة parce que نديرها بزاف في la salade de riz. جبت الاناناس، جبت deux boîtes اناناس. الاناناس تانيك انايا بنتي تاكلها بزاف، donc على بيها جبت deux boîtes. وجبت تانيك ال flan، انا من عشاق ال flan. انا شوفوا ناكل كيما نقولوا ناكل ال flan تاع بكري، غير الحليب وال flan هذا ما كان. Par contre العائلة تاعي تبغي les crèmes dessert الاخرين اللي فيهم، راكم عارفين، فيهم الشوكولا وفيهم تحليات البريستيج. انايا جبت هذاك ال flan ليا انا ناكله، نبغي vanille غير بالحليب وصاي. جبت تانيك واحد الروز بسماتي، وجبت تانيك هذيك القطايف تانيك محمره، الديول سلطانه، زدت زوج. Déjà انا وريت لكم في المصروف تاعي الاول كنت جايبه من هاد الصوالح، سما زدت غير شوية. جبت خميره الحلويات تانيك كانت خاصتني ما عنديش. جبت تانيك هذا ماكسون للتحليه تانيك يشبه للاوريو. جبت تانيك هذا madeleine، نسحقه بزاف لل crunchy بلا ما نقعد نخدم في البسكوي. وجبت هنيك papier essuie-tout ولا papier absorbant، تعرفوا نسحقوا بزاف في رمضان parce que نقلو بزاف وكاع. Donc هذه بالنسبة للمشتريات. ونجو هنايا للاجبان. الاجبان جبت هذا، شفتهم غير يشكروا فيه تاع البيدو. انا مداري ندير تشيزي ولا ندير موندور، donc جبت هذا، ما على باليش كيفاش غادي يخرج. جبت تانيك موتزاريلا تعجبني بزاف، جبت تانيك غودا، وجبت شيدار. هادو تانيك دوك نرابيهم ونوجدهم تانيك هكا باش نلقاهم واجدين. وجبت تانيك هذا تانيك انا نخلطه مع غودا وشيدار، هذاك شيدار غير تحضيره جبنيه بصح باش هكا يغطي على الذوق تاعه. فهمتوا؟ تحضيره جبنيه الذوق تاعها ماشي شباب. ال flan caramel نص راح نخليه للتحليات ونص نخليه للعائلة ياكلوه، كيما نقولوا ياكلوا، surtout بناتي يبغوا بزاف اليايورت. جبت على قدي تانيك لبنتي صغيره. وجبت تانيك دانيت كي نبغي ندير flan chocolat نزيده مع. جبت هذه la mousse caramel شابه بزاف ليا انا تعجبني. وتانيك جبت، مازلت راني مع الياهورت، راني عاد مع الياهورتات. المهم جبت اشكال وانواع من الياغورت. جبت sac poubelle اعزكم الله، وجبت تانيك ال crème liquide ولا الكريمة السائلة la crème fraîche. جبت تانيك بيكربونات، ها هي الكريمة ولا الصلصه السائلة fond de lisse. وتانيك جبت تانيك crème fraîche تانيك، هادي تعجبني بزاف هادي surtout للحلويات، هادي الا crème liquide بنا نقول. هذه بالنسبة للمشتريات تاعي. نقول لكم الله يقدر كل واحد، المصروف راه غالي بزاف بزاف، غير ما بين العام اللي فات وهذا العام كل شيء زاد سبحان الله، غير يقربوا المناسبات تولي النار تشعل. Donc الله يكون في عون كل واحد راه عنده مسؤولية تاع العائلة تاعه. ونقول لكم تانيك صحة رمضانكم، وتصوموا بالصحة وتفطروا بالصحة ان شاء الله يا ربي. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم ما تنساوليش j'aime و abonner اكيد لعجبتكم قناتي، وتهلاو لي في رواحكم وسلام.